قبل ربع. لازم الخامة تبقى كويسة عشان أقدر أتأكد إن المواسير اللحام بيطلع معايا 100%، وأبدأ أختبر اللحام. لازم اللحام تبقى كورة بكورة، والخط ده يبقى ماشي بالظبط ستريك. ماشي يا جماعة. وأتأكد برضك إن درجة الحرارة بتاعتي يبقى المكنة دي بتشتغل مبدئيا. المكنة دي بتشتغل على 220 فولت. اللحام بتاعي بظبطه على بظبط اللحام بتاعي زي ما انتم شايفين كده، بظبطه على 270 حرارة. الدرجة بتاعته الحرارة بتاعته بتظبط على 270. عندي الاوتوماتيك هنا، عندي اللوح الاوتوماتيك هنا، ببدأ اظبط اللحامات بتاعتي، وبظبط المسافة بتاعت اللحام من ان انا اقدر الحمه في دقيقتين او 3، واستنى عليه فترة مثلا لمدة 5 دقايق 7 دقايق كده. اللحام بدأ يبرد، ببدأ اطلع المكنة. الضغط بتاعي هنا في المؤشر بيبقى على 4 بار، من 4 ل 2 بار. بضغط بالمكنة بتاعت الهيدروليك من 4 ل 2 بار. ودلوقتي هنبدأ نلحم اللحام يا جماعة. خليكم معانا. لف كده، هات الماكينة. المكنة يا
جرنج. منك ايه؟ معاكم. انت هتاكل هنا؟ هتصور وياك فين؟